ابوك سلم عليه ازيك وبوسه. يا ابوك؟ عامل ايه يا ابوك؟ صح بقول لك مفيش حد هنا بتاع حشيش؟ اه نعرف واحد هنا بيبيع بتاع حشيش. اه طب ما تيجي تورولي كده والنبي نجيب عشان صح. فرمان خالص. امسك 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 يا عم، ما تجيبيش دلوقتي من الجنيه. هاتلي بقى تيجي هنا. اه ايه يا نبي عامل ايه يا حبيبي؟ بقول لك ايه، عايز حشيش؟ عايز حته صباع كده ورز صباع. بقول لك عايز حشيش، بتكلمني في ايه؟ راح طب ايه ده بس؟ خلاص خلاص. ايه ما هي حته يا بدل، عملها 50 جنيه. لا والله انت ايه؟ لا والله تشتريني كده؟ ايه ده؟ يا جدعان اهي يلا شم ايه كده. ده؟ لا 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 ده مش تمام ده. لا يا باشا على امك يا باشا، شفت الحته خلاص. لا يا يا باشا باشا انت شفتها، ايدك بس كده. اثبت يا عم، اوعى بس كده. اثبت يا عم، اوعى اثبت يا عم، اقفل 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 يلا.